Bonjour mes chers amis, نتمنى تكونوا en bonne forme. مرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو من سلسلة دروس باك ليبر بالدارجة مع مول فرونسي. الموضوع ديالنا اليوم غادي يكون مميز وبزاف. غادي نقوموا في هاد لا فيديو بتصحيح امتحان الجهوي ديال جهة الدار البيضاء سطات دورة يونيو 2019. وكيف ما كتشوفوا اصدقائي هذا هو الامتحان ديال جهة الدار البيضاء سطات. هنا باش نسهلوا القراءة ديال النص وديال الأسئلة ارتأيت أنني نعاود الكتابة ديال النص والأسئلة وكذلك الأجوبة. أول حاجة غادي نبداو بها أصدقائي هي قراءة ومحاولة فهم النص. هنا غادي نقراو اونصومبل وفي نفس الوقت غادي نحاولوا نشرحوا بعض الكلمات وبعض العبارات، حيت كيف ما كنعرفوا باش نقدروا نجاوبوا على لي كيسيون ديال لا كومبريهنسيون، يعني اسئله الفهم، خصنا نكونوا فاهمين النص. Il était tout naturel d'imaginer qu'après tant de désastres، يعني كان من الطبيعي جدا بعد كل هذه الأهوال تخيل Candide marié avec sa maîtresse et vivant avec le philosophe Pangloss. يعني تخيلوا كونديد يعني المتزوج من عشيقته، وأنا بالضبط كنهضر على كينيغوند، والذي يعيش مع الفيلسوف بونغلوس. Le philosophe Martin والفيلسوف Martin, le prudent Cacambo يعني والحذر كاكومبو et la vieille والعجوز أو المرأة العجوز. Ayant d'ailleurs rapporté tant de diamants de la patrie des anciens Incas. واللي جابوا بزاف ديال الألماس من لو بيي ديل دورادو كيف ما شفنا من القصة. mènerait la vie du monde la plus agréable، يعني يقدر يعيش واحد الحياة اللي هي سعيدة وجميلة. لكن il fut tant friponné par les juifs، يعني تعرض للأذى وللشر وللمكر من طرف اليهود، qu'il ne lui resta plus rien que sa petite métairie، يعني لدرجة أنه ما بقاش له إلا المزرعة ديالو أو الأرض الصغيرة ديالو. Sa femme devenant tous les jours plus laide، يعني مرتو اللي نهار على خوه كتخياب. devint acariâtre et insupportable، يعني ولات سيئة الطبع ولا يمكن تحملها. La vieille était infirme et fut encore de plus mauvaise humeur que Cunégonde. La vieille العجوز هنا كانت مريضة وكانت في مزاج سيء أكثر من كونيغوند. Cacambo qui travaillait au jardin et qui allait vendre des légumes à Constantinople. Cacambo اللي كان خدم في الجاردان وكان تيمشي يبيع الخضرات، كان تيمشي يبيع لي ليغوم في القسطنطينية. مالو était excédé de travail et maudissait sa destinée، كان يعني مرهق من هذيك الخدمة وكان تيسخط على هذاك المصير ديالو ولا ديك الوضعية ديالو. Pangloss était au désespoir de ne pas briller dans quelque université d'Allemagne. Pangloss يعني كان عايش واحد خيبة أمل بأنه ما كلماش ولا ما لماش في شي جامعة من الجامعات ديال ألمانيا، يعني باش يقري في شي جامعة من جامعات ألمانيا باش يولي فيها أستاذ. Pour Martin, il était fermement persuadé qu'on est également mal partout. Martin كان مقتنع بلي الإنسان يعني في أي بلاصة دائما ليس على ما يرام، يعني ماشي بخير كيف ما كنقولوا. Il prenait les choses en patience، يعني كياخذ الأشياء يعني بصبر. Candide, Martin et Pangloss disputaient quelquefois de métaphysique et de morale. Candide, Martin و Pangloss تناقشوا واحد المرة على الميتافيزيقية والأخلاق. هنا في هذا لو باراغراف لوتور أو لو ناراتور كيعطينا بعض المعلومات على الوضعية، يعني كيوصف لنا الوضعية أو الحالة ديال لي بيرسوناج، يعني ديال الشخصيات اللي عندنا في هذا لو شابيتر.
نكملوا القراءة ديالنا النص. حنا دابا في لو دوزيام باراغراف، الفقرة الثانية. On voyait souvent passer sous les fenêtres de la métairie dans des bateaux chargés d'effendis, de bachas, de caddies. يعني تيقول تنشوفوا دائما، يعني هذوك الاشخاص دائما كيشوفوا يعني في لي فينيتر في الشراجم ولا في النوافذ ديال هذيك المزرعه، كيشوفوا بواخر محمله او سفن محمله بافندي، يعني هنا جمع ديال افندي ديال الباشوات او باشا، وجمع ايضا ديال قاضي يعني قضاة. كون انفوايي اون اكزيل ا ليمنوس، اللي كيديو المنفى في ليمنوس. عندنا ليمنوس هي واحد المدينه او واحد الجزيره اغريقيه. ميتيلين، ميتيلين هي واحد المدينه اغريقيه، او ارزيروم، ارزيروم هي واحد المدينه تركيه. الو هادو قلنا باشوات وقضاة كيصيفطوهم كيديهم المنفى في هاد ثلاثه المدن. on voyait venir d'autres caddies، يعني كتشوفوا او كانوا تيشوفوا وحدين اشخاص وحدين اخرين، يعني قضاة وحدين اخرين، d'autres باشا يعني باشوات اخرين، et d'autres افندي، افندي قلنا هي افندي، qui prenaient la place des expulsés، اللي كياخذوا البلاصه ديال هادوك اللي حيدوا ولا هادوك المطرودين، et qui étaient expulsés à leur tour، واللي كانوا هما بدورهم مطرودين. On voyait des têtes proprement empaillées qu'on allait présenter à la sublime porte. Ok. كانوا تيشوفوا أيضا يعني des têtes proprement empaillées، يعني رؤوس اللي فوق منها كتتزين بالتبن، واللي كيديوها باش العرض قدام هذيك لا سوبليم بورت، يعني هنايا واحد الباب مشهور جدا في تركيا، بالضبط حاليا في مدينة ديال اسطنبول. سي سبيكتاكل يعني هذه العروض فيزا غودوبلي لي ديسيرتاسيون، كانت كتزيد من هذوك، يعني كانت تزيد من هذوك النقاشات. اي كونط اون نو ديسبوتي با، وملي ما كتكونش نقاش، لونوي ايتي سي اكسيسيف، كان الملل كيجيهم بزاف. الوغ كو لا فيي، لدرجه ان هذيك العجوز اوزا ان جور لور دير، تجرأت ان واحد النهار تقول لهم انا هادشي اللي بيان نشوفوا بين هاد الزوج المزدوجتين هي غيكون القوله ديال هاد العجوز. جو فودغي سافوار لوكيل اي لو بير، بغيت نعرف اشنو الحاجه اللي اكفس. ou d'être violé 100 fois par des pirates nègres، واش تعرض ديال الاغتصاب 100 مره من طرف زنجيين، d'avoir une fesse coupée او لا تكون عندك مؤخره مقطوعه، de passer par les baguettes chez les bulgares. وهنا هاد العباره هذه كتعني يعني تعرض للضرب، هذا واحد النوع ديال العقاب كان في فرنسا واحد الوقيته، هو ان الجيش يعني كاع الجنود كيدوزوا يعني كياخذوا واحد لا باغيت او واحد العصا كيضربوا بها مثلا هذاك الشخص المعاقب، يعني كاملين كيضربوه. alors d'être fouetté et pendu dans un auto da fé، او الواحد يتعلق في واحد لوطو دا فé. قلنا هنا واحد العمليه ديال الاحراق كيديروا واحد الشخص ملي كيحكموا عليه. d'être déséqué يعني تعرض للتشريح، de ramer en galère ولا تجدف يعني بالمجاديف فوق واحد الزورق، d'éprouver enfin toutes les misères par lesquelles nous avons tous passé، يعني تحس بكاع هاد الاهوال وهاد البؤس اللي كاع دوزنا. حيت هنا اش كانت تقول هاد السيده هادي، يعني كتهضر غير على هادوك المآسي كاع اللي تعرضوا لهم هاد الاشخاص. بونغلوس، كونيغوند هي نيت براسها، لافيا هي براسها، شكون مازال كاكومبو، يعني كاع هادو دازو في هاد المآسي هادو. او بيان دو ريستي، او لا قلت لهم دابا او لا دو ريستي ايسي ان ريان فير، ولا نبقاو هنا ما نديرو والو. الوغ دابا قلت لهم اشنو الحاجه اللي مكفسه في هادشي هذا، اشنو هي اكفس حاجه، واش هادي ولا هادي ولا هادي ولا هادي، ولا في اخر المطاف قالت لهم ولا نبقاو هنا بلا ما نديرو حتى حاجه. سي اون غروند كيستيون، جاوبها كانديد، يعني هذا سؤال كبير هذا، او سؤال صعب هذا، دي كانديد.
ندوزو لو dernier paragraphe ديال هاد لو تكست اللي تعطانا في هاد l'examen. Ce discours fit naître de nouvelles réflexions. يعني هاد الخطاب ولد عندهم مجموعة من التخيلات جداد. Et Martin surtout conclut que l'homme ومارتن في آخر المطاف يعني كمل الهضرة ديالو ولا استنتج بلي l'homme était né بلي الإنسان كان تخلق pour vivre dans les convulsions de l'inquiétude باش أنه يعيش يعني في الهم وفي الحزن ou dans la léthargie de l'ennui ولا باش يعيش في الملل. Candide n'en convenait pas. Candide ما متفقش معاه ولا يعني ما اقتنعش بهذيك الفكره. Mais il n'assurait rien. لكن ما يثبت يعني ما قدرش يثبت العكس او ما تثبتش العكس. Pangloss avouait qu'il avait toujours horriblement souffert. Pangloss يعني كان اعترف بلي كان دائما كان يعاني دائما وبفظاع. Mais ayant soutenu une fois que tout allait à merveille. لكن تقدر انه يتغلب او لا كيقدر انه يتغلب على هذا الشيء هذا اون فوا كيكون بخير يعني بمجرد ما تيكون مزيان. il le soutenait toujours et n'en croyait rien. يعني كان يعني كيأيدو او كيدعمو دائما ولكن ما كانش يامن بهذاك الشيء. بون من بعد القراءة والفهم ديال النص غادي ندوزو لواحد الحاجة اللي هي مهمة هي ليتود دو تكست أو دراسات النص. وهاد ليتود هادي فيها بوحدة 10 نقاط يعني عبارة عن مجموعة من الأسئلة 10 ديال الأسئلة كل سؤال بالنقطة. السؤال الأول اللي كيجي غالبا مورا النص هو هاد الجدول الشهير recopier et compléter le tableau suivant. يعني نقل وعاود نقل وعمر هاد الجدول اللي عاطين كنا. الوغ هاد الجدول تيطلبوا فيه 4 العناصر وكل عنصر هنا ب 0.25 نقطة يعني ب4 نقطة. الوغ لوتور هنا اللي كنهضروا عليه سي فولتير. لو تيتر سي كانديد او لوبتيميزم. هنا خصنا نكتبوا دائما هاد الاسماء كيف ما هي كتكتب. لو جونر يعني النوع الادبي هو كونت فيلوزوفيك قصه فلسفيه. لو سيكل سي لو 18 سيكل يعني القرن الثامن عشر. وحنا عارفين بلي هاد القصه هذه تكتبات او تنشرات في 1759. La deuxième question, où se situe le passage dans l'œuvre. إلا بينا نحطو هاد لو باساج هذا في الروايه مناش تخاد اش من بلاصه فاش غنحطوه واش في البدايه واش في الوسط او لا في النهايه. وحنا عارفين هنايا هادشي اللي كنعاودو في هاد القصه هادي هادشي كنعاودو بالضبط في هاد النص هذا وهو كيجي في الاخير ديال القصه يعني من بعد ما رجعوا كاع من هذوك الرحلات والتنقلات ديالهم من بعد ما تزوج كونديد بكينيغوند ومن بعد ما غادي يعيشوا في هذيك المزرعه. وبالتالي هنا كنهضروا على النهايه ديال القصه ماشي في الوسط ماشي في البدايه. وميم هنايا بالضبط كنهضروا على لو شابيتر 30 يعني الفصل 30 هو بالضبط مناش تخاد هذا النص. لا troisième question هنا كيطلبوا منا نسيتيو او نذكروا الشخصيات الاخرين اللي كاينين مع كونديد و سا ميتريس يعني مع كونديد والعشيقه ديالو. يعني بالضبط هنا كنهضروا على كونيغوند يعني ديجا هما عطينا كونديد و كونيغوند ما خصناش نعاودوهم مي هنا خصنا نعطيو دوطخ بيرسوناج. الوغ هنا كل بيرسوناج كنعطيو عليه 0.25 نقطه يعني 4 نقطه. وبالتالي الا عطينا 4 لي بيرسوناج هما اللي كاينين اصلا غادي يكملوا النقطه ديالنا. لي بيرسوناج اللي كاينين هما بونغلوس مارتن لافيي يعني العجوز ou Kakombo. La quatrième question. Relevez dans le texte une phrase qui montre qu'elle était difficile pour Candide de mener une vie agréable. تطلبوا هنا نجبدوا واحد الجملة اللي كتبين لنا بلي كان صعيب لكونديد باش انه يعيش واحد الحياة مزيانة. هنا غنجبدوا tout simplement la phrase اللي كتبين لنا هادشي. Il fut tant friponné par les Juifs qu'il ne resta plus rien que sa petite ميتيري يعني كان تعرض للماكرو الشر من طرف لي جويف لدرجه انه ما بقى له والو من غير هذيك المزرعه ديالو. الوغ لا سانكيام كيسيون هنا كيطلبوا منا نشوفوا السبب اللي خلى كاكومبو يسخط على المصير ديالو.
Pour quelle raison Kakombo modèle-t-il ou bien modèle sa destinée. هنا لا ريزون اللي خلاته انه يسخط على الوضعيه ديالو هي انه كان تيخدم في لو جاردان وكان تياخذ لي ليغوم وكيمشي يبيعهم في القسطنطينيه وبالتالي كان ساخط على الوضعيه ساخط على ديك الخدمه tout simplement. Kakombo maudissait sa destinée car il était excité du travail du jardin. كان مرهق او لا كان تعباتو ولا رهقاتو هذيك الخدمه اللي كيدير. La question 6, سؤال 6. Quelle était la réponse de Martin à la question de la vieille? شنو كان الجواب ديال مارتن للسؤال ديال هذيك العجوز؟ Elle a répondu par l'homme est né pour vivre dans l'ennui et dans l'inquiétude. جاوبها قال لها بلي الانسان تخلق او لا تزاد باش انه يعيش يعني في الملل يعيش في ملل ويعيش في الهم والحزن. La question 7. Relevez dans l'énoncé une modalité est dite s'il est valorisante ou dévalorisante. هنا طلبوا منا عطاونا واحد لينونسي اللي هو هذا نجبدوا من هاد لينونسي واحد لا موداليتي. هاد لا موداليتي يا غادي تعطي قيمه لواحد لو بيرسوناج اللي كان نوصفوه هنا اولا غتحيد له هذيك القيمه ولا تعطي حاجه خايبه. هنا بالضبط كنهضروا على لا موداليتي لاد يعني قبيحه يعني خايبه و insupportable يعني لا يمكن تحملها. هنا بالضبط كنهضروا على كونيغونت sa femme devenant tous les jours plus laide يعني مرتو ولات يعني كتولي نهار من بعد خوه كتولي خايبه يعني كتخياب. هنا خايبه c'est une modalité devient insupportable يعني لا يمكن تحملها c'est aussi une modalité. طلبوا منا غير وحده في حين كاينين جوج. هاد لي دو موداليتي كيعطيونا يعني كيحيدوا قيمه ولا كينتقصوا من القيمه ديال هاد السيده هادي بالضبط كونيغونت. alors هنا la modalité elle est dévalorisante. La question 8. Quelle figure de style reconnaissez-vous dans l'énoncé suivant? واحد السؤال شهير ودائما كيكون كيعطيونا واحد لا فراز ولا واحد لينونسي بحال هذا كيطلبوا منا نتعرفوا على لا فيغور دو ستيل اللي فيه. لا فياي هنا بين قوسين هنا ما غادي نديروا والو ما غادي نكتبوا والو غير هنا بينوا لنا بلي كاين بعض حيت هاد العباره هذه خداوها من النص وبالتالي كاين تمايا بعض العناصر اللي محذوفه يعني ما حافظوش على الجمله كيف ما هي لكن حذفوا بعض العناصر بالتالي داروا بين قوسين وتمايا 3 النقط. La vieille fut encore de plus mauvaise humeur que Cunégonde. هذيك العجوز كانت في مزاج سيء اكثر من كونيغون. هنا لا فيغور دو ستيل اللي كاينه هي بالضبط لا كومباريزون وكاينه بواحد لو تي باسكو هنا ملي كنهضروا لا كومباريزون راه كنهضروا على واحد المقارنه ولا تشبيه وبواحد الاداه معينه. الاداه اللي عندنا هنايا هي بلوس كو او لا بلو كو. La question 9 السؤال التاسع. Êtes-vous d'accord avec Martin qui dit qu'on est mal partout? واش انت متفق ولا واش انت متفق مع مارتن اللي كيقول بلي انسان في اي بلاصه ماشي على ما يرام؟ هنا تقدر تجاوب تقدر تكون متفق مع مارتن تقدر ما تكونش متفق مع مارتن. هنا ما كاين حتى مشكل يعني ان الراي ديالك هنا ما كيبدل والو. اللي كيقدر ياثر هنايا هو الارغيمون اللي عطيتي بكل بساطه ونفس الشيء بيان نشوفوا حتى في لا برودكسيون ايكريت تقدر تجاوب تقدر تجاوب بلا تقدر تكون متفق تقدر ما تكونش متفق. ليسونسيال هنا هو تعطي الارغيمون تعطي واحد الحجه ولا واحد البرهان او مجموعه من الحجج. هنا بالضبط هنا واحد الملحوظه هنا بين قوسين ان بوين سي ارغيمونتي. الا كانت لا ريبونس ديالك ارغيمونتي يعني الا كنتي عاطيني برهان او يعني استدليتي بواحد البرهان هنا لا ريبونس ديالك غتحسب ليك وغتاخذ عليها النقطه. الوغ هنا الجواب اللي اقترحنا جو سوي داكور افيك مارتن انا متفق مع مارتن puisque toute personne souffre sans doute quelque chose. علاش؟ بحيث هنا كل شخص كيعاني من واحد الحاجه ولا كيعاني واحد الحاجه. personne n'est bien même s'il montre l'inverse يعني تحد ماشي على ما يرام ولو كان يظهر العكس.
La dernière question, السؤال 10. Seriez-vous heureux à ne rien faire؟ هنا غالبا كتطرح سؤال على الاقل ولا السؤالين اللي كيطلبوا منك الراي ديالك وبطبيعه الحال غادي تحاول تعطي واحد الارغيومون يعني واحد البرهان او واحد الحجه على داك الراي اللي خديتي. هنا تطلبوا منك واش غادي تكون فرحان الا ما كدير حتى حاجه. تقدر تقول وي انا فرحان واخا ما كنت ندير حتى حاجه، تقدر تقول لا الا ما كنتش ندير حتى حاجه ما غاديش نكون فرحان. وبالتالي هنا شنو غادي يشكل الفرق؟ هو لارغيومون اللي عطيتي تو سامبلومون. هنا غنجاوب تو سامبلومون نو، لا ما غاديش نكون فرحان الا ما كنت ندير حتى حاجه. parce que je ne suis pas fait pour le repos، حيت انا ما درتش باش نجلس، ما درتش اولا ما تخلقش من اجل الراحه. et que le bonheur pour moi وبان السعاده بالنسبه ليا et de réaliser l'objectif de mon existence، هو نحقق الهدف او الغايه من الوجود ديالي. هنا غنكونوا سالينا les questions de l'étude du texte وغادي ندوزو لا برودكسيون écrite واللي عليها بوحدها 10 نقاط. يعني سؤال واحد كتعطى ليه 10 نقاط. هنا تو سامبلومون عندنا لا كونسين اللي تعطاتنا هنايا هي certaines ou là certains passent leur temps à ne rien faire. كاين بعض الاشخاص اللي كيدوزوا وقت ديالهم غير هكاك ما كيديروا حتى حاجه، يعني بحال مثلا كيدوزوا في الفيسبوك ولا في الواتساب. alors que d'autres travaillent activement afin de participer à leur développement personnel et à celui de leur pays. في حين كاينوا اشخاص اخرين اللي كيخدموا بنشاط باش انهم يشاركوا في هذاك التنميه الذاتيه او لا في تطوير الذات وايضا في تطوير البلاد ديالهم. هنا شنو تيسولوك؟ اشنو هو السؤال اللي كيسول هنايا؟ aimeriez-vous faire partie du premier ou des seconds؟ اشنو بغيتي؟ واش انت بغيتي تكون من الاولين اولا من الثانيين؟ انا ما بيش نقول بيان سور لا من الاولين ولا من الثانيين، نجاوب بحال هكا، مي غادي دير لا ريداكسيون دان تكست. فهادو التكست هذا يقدر كاع ما تقولها ديريكتومون يعني بطريقه مباشره، ولكن نقدر نفهم منه يعني من الكتابه ديالك نقدر نفهم بلي انت مع الاولين ولا مع الثانيين، نقدر نفهم الراي ديالك بلا ما تقولو دون فاسون ديريكت. الوغ لو طرافاي اللي بتعطي وكيف ما ديجا شرحنا في لا فيديو بريسيدون ديال كومون اكرير اون برودكسيون اكريت، خاص الخدمه ديالك تكون يعني على 3 ديال المراحل او لم تكون من 3 ديال الاجزاء. هاد الاجزاء هما l'introduction, le développement et la conclusion. هنا كنقترح لكم دائما تكتبوا غير 2 باراغراف يعني 2 الفقرات في لو ديفلوبمون راه كافيين. الوغ هنايا غادي نشوفوا كيفاش بدينا l'introduction ديالنا. Depuis un certain temps, beaucoup de personnes passent leur temps à ne rien faire et se contentent de fréquenter des réseaux sociaux comme Facebook et WhatsApp. يعني مجموعه من الاشخاص منذ زمن معين مجموعه من الاشخاص كيدوزوا الوقت ديالهم بلا ما يديروا حتى حاجه وكيقتصروا على التردد على مجموعه من المواقع الاجتماعيه بحال فيسبوك وواتساب. هنا تقريبا ما بدلت انا والو، جبت غير هذاك الشيء اللي تقال في السوجي اللي عاطيني وحطيته. في le premier paragraphe le développement, il faut tout d'abord rappeler que ces réseaux sont faits pour la raison de faciliter la communication. خصنا اولا نتذكروا بلي هاد المواقع ما دارش او هاد الشبكات دارت باش تسهل علينا التواصل. mais malheureusement elles prennent beaucoup de temps de jeunes ou bien des jeunes et les poussent à vivre dans une paresse extrême. لكنها للاسف كتاخذ بزاف د الوقت من الشباب وكتدفعهم لانهم يعيشوا في واحد الكسل كبير. la vie de ces personnes devient alors si ennuyeuse au moment où d'autres travaillent activement pour réaliser leurs rêves. بالتالي الحياة ديال هاد الأشخاص كتولي مملة في حين كاين أشخاص وحدين أخرين كيخدموا يعني بنشاط باش يحققوا الأحلام ديالهم. Il faut insister sur le fait que le temps qu'on perd à ne rien faire est précieux. خصنا نانسيستيو على المسألة ديالنا الوقت اللي كنضيعوا يعني اللي ما كنديروا والو راه ثمين جدا et qu'il ne revient jamais وبلي ما كيرجعش لينا.
يعني داك الوقت اللي كنضيعو ما كيرجعش لينا. La durée de notre existence sur la terre est limitée et courte. الوقت او المده ديال الوجود ديالنا فوق الارض راه محدد او محدود وقصير. Alors on doit en bien profiter en travaillant activement comme tous les autres êtres vivants de notre planète. وبالتالي غادي خصنا نستافدوا منه، يعني نستغلوا هذا الوقت اللي قلنا قصير، خصنا نستغلوه يعني في الخدمه بحال كاع لي زيتر فيفون دو نوتر بلانيت، بحال كاع الكائنات الحيه ديال الكوكب ديالنا. في la conclusion, finalement, je vois qu'on est obligé de travailler activement tant qu'on vivrait. واخيرا كيبان لينا بلي حنا مجبرين على الخدمه ما دمنا احياء. حتى هنا غادي نكون وصلنا لنهايه هذا الفيديو. نتمنى تكونوا استفدتوا من التصحيح اللي درنا لهذا الامتحان. ما تنساوش تابونا في لاشين مول فرونسي باش توصلوا بالفيديوهات جداد. نتمنى لكم التوفيق في الامتحانات ديالكم.